أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواننا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن معاك 100,000 جنيه وعايز تشتري عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2020، وعايز تعرف قسطها كام وفوائد القسط، وكمان عايز تعرف أرقام المعرض اللي بيبيع هذه العربية. ده هيكون موضوعنا النهاردة. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالموضوع اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. بعض الناس على القناة بتقول لي أنا معايا 100,000 جنيه وعايز أشتري عربية شيفروليه دبابة، ولكن عايز أعرف هقسط كام وفوائد القسط كام، وعايز أعرف كمان المعرض اللي بيبيع هذه العربية. علشان كده عملنا الموضوع النهاردة علشان نقول لحضراتكم على عربية شيفروليه دبابة قسطها كام وبتدفع كام مقدم والكلام ده كله. ولكن خلي بال حضراتكم، العربية اللي هنعرضها النهاردة هي عربية شيفروليه دبابة بدون أي كماليات، يعني الفئة الأولى. وحضراتكم عارفين ان في 4 فئات من عربيه شيفروليه دبابه، الفئه الاولى والفئه الثانيه والفئه الثالثه والفئه الرابعه. وطبعا الاسعار بتختلف من العربيه اللي فيها كماليات غير العربيه اللي بدون كماليات. هتلاقي السعر فرق كبير جدا، يعني العربيه اللي معانا النهارده بدون كماليات هتلاقي فرق سعر ما بينها والعربيه اللي فيها كماليات، هتلاقي 100,000 جنيه على الاقل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربيه شيفروليه دبابه 2020 بدون كماليات. سعرها في الكاش 279,200 جنيه. سعرها في الكاش 279,200 جنيه. طيب سعرها في القسط طبعا بتدفع 111,000 جنيه، ده مقدم العربيه، وكمان بتدفع شهريا 5,630 جنيه لمده 3 سنوات. يعني حضرتك هتدفع 111,000 جنيه مقدم العربيه، وهتدفع شهريا 5,630 جنيه لمده 3 سنوات. طيب سعر العربيه بقى هتدفع قد ايه؟ سعر العربيه في القسط هتدفع 314,360 جنيه. هتدفع 314,360 جنيه. طيب هنخصم بقى السعر ده من سعر العربيه في الكاش، هيبقى هتدفع فوائد 35,160 جنيه. فوائد العربيه في القسط 35,160 جنيه. وعلى فكره المعرض اللي هنقول لكم عليه النهارده هتدفع فيه كمان 13,000 جنيه تامين على العربيه وكمان رسوم اداريه. يعني هتدفع اجمالي فوائد العربيه هتدفع 48,000 جنيه. هتدفع 48,000 جنيه فوائد العربيه في القسط. وزي ما قلت لحضراتكم سعر العربيه في الكاش 279,200 جنيه، وهتدفع واللي هتدفعه في القسط هتدفع 111,000 جنيه، وكمان هتدفع شهريا 5,630 جنيه لمده 3 سنوات. هيبقى اجمالي سعر العربيه 314,360 جنيه، وهتخصموا زي ما قلت لحضراتكم من سعر العربيه في الكاش. طيب ايه هو المعرض اللي بيعرض الاسعار ديت؟ المعرض اللي بيعرض الاسعار ديت هو معرض المصريه للسيارات على رقم 19095. المعرض اللي بيعرض الاسعار ديت المصريه للسيارات، ممكن تتواصل معاهم على الرقم 19095. ده كان موضوعنا النهارده. استنونا في مواضيع جديده واخبار جديده على قناتكم على اليوتيوب قناه عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا اللايك، وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.